یا اونها هم دو اپراسیون دانه، هم ما گندک مصادری کر سر مگر او قص جبخانه او قص عربه دشمن لویده. اپراسیون خبر دام کن سوید حیات الحمید. Ji bo giyandina Til Abyad, ji bo giyandina Kobanê heta dawî bêisrar in. Bi taybetî jî hêzê me ê YPG û YPJ di vî milî de xwedî îsrar in ku navbera Serêkaniyê û Kobanê de xetekî çêkin û xwe bigihînin Kobanê. Di vî milî de em qerarlî ne û her kes jî gerek vêna bizanibê. Zina Arsen Beytevê û kêleka wî milê çepê bişo. Ew gundê pêş me girtine. Ên duka min sewr û belkim pêş de jî biçin. Hemle kisa dirêj dest dikin. Dest niha qisa berdewam dike. يوم صار لنا سنتين مقاتليننا، بدهم يطلعونا من بيوتنا. احنا هالحكي هذا ما نرضى. كردي اخوي، عربي اخوي، اي طائفة بدها تكون هم اخوتنا. مانعيننا من الحسكة ومانعيننا من حتى اللي يموت هنا ما يخلونه يروح على الدكتور. إيه والحمد لله ما طولكم جيتوا وانتم يا بكا، والحمد لله تونا تطمنا. الحمد لله هلا حاليا مرتاحين، نروح ونرجع ونطلع على البلد، نودي مريض ونودي حدا، كلياتنا نطلع بخير وسلامة إن شاء الله، والله ينصر الحق بجاه النبي. خلي رقبتي. Em niha taximek hevalê jin li vê derê ne. Bi rastî mesela em diçin mewziyê jî em her di mewziyê xwe de ne. Zaten berî parastina xwe em bikin em parastina gelê xwe dikin. Em vî serkeftinê vî hamlê em diyariyê tevayî gela dikin. Taybet gelên ku li vir jiyan dikin Suryanîn in, Asurîn in, Aşûrîn in, Kurd in, Ereb in. Em diyariyê wan mileta dikin. بسم الله الرحمن الرحيم. تم تحرير بوابة تل أبيض وتم تحرير منطقة تل أبيض بالكامل. والله العظيم سنقاتلهم وسنطاردهم في بلاد الشام كلها. والله سنخرجهم من العراق ومن سوريا ومن كل أراضي الدنيا. راجع على بلدي حر يعني. وترخصونا المواد ونعيش بأمان، لأننا عائلات والله وقاعدين شغل ما بي والله. ايش نساوي؟ والله لا يدوقكم الدنيا بجاه النبي، والله يخليكم بجاه الرسول ويوفقكم. عملني بكفي حضنتونا بحضنكم.